اليوم راح اتحدى رايدم ونلعب انا وياه لعبه التكن بالبلاي 5. يلا وينهم اللواعب؟ خلي يجون يكتبوا لي هنا بالتعليقات. رايدم هنا اختار شخصية جون، وانا هنا اختاريت شخصية ليو. وهسه راح ندوس X ونختار الخريطة. طلعت هواية خرائط عشوائية والجهاز راح يختار لنا وحده. وهسه بدات جولتنا انا ورايدم. اريدكم تكتبوا لي بالتعليقات المن تشجعون، تشجعوني لو تشجعون رايدم. يلا خلينا نشوف. والله الصراحة كلش متحمس لان صار لي فترة طويلة كلش ما لاعب هاي اللعبة. اريدكم تكتبوا لي بالتعليقات وتتوقعون من اللي راح يفوز بهاي الجولة. قبل كل شيء لا تنسون ال like والمتابعة وال explore، واذا قدرت تسوي لنا اعاده نشر.